sir. You think you could just come in here and steal what belongs to us? Huh? كانت حلوة يا زلمة، بس انا عارف. لا يا زلمة، ولا حلوة ولا خرا. كانت ل يا Dark bro. Zone، Dark Zone. تلعبها. لما انا وعمر نفوت تخلص عليها. ال campaign، تلعب بال Dark Zone، بتوصل فورا على ال maximum level. ال raid سهلة جدا. مش raid ما هي بس. raid أصلاً كانت war. ف... وبتفوت على هذا، بتجمع بتجمع بتجمع، بعدين بيجيك اول اشي team زي الخرا بشيل لك كل اغراضك. كنا عاملين exploit او wall hack. كان مشكلة ال hack، ال hack كانت عدد بس كانت عم تمشي العادي. I agree يا زلمه، انا قد ما حبيتها اول اشي كنت جايب ال collector's edition عندي ساعتها لهلا. لا والله. الساعة اكتشفت بعدين انه احسن investment هو كان الساعة. It's really amazing. والله. طب ولك عمر مش 60 طبيعية. frame per second only. انا عندي ساعة شو اسمه. Thank you. طب بدي اسالك سؤال يا عمر، ليش طخيت الكلب؟ ليش الاذى هذا؟ Me alegra que estés vivito y coleando. والله لا عارف. بجرب السلاح ودينا تقريبا الكلب. عشانك ايش؟ عشانك بتحب البسس صرت كريم كمان. وشو اسمه البرنامج تبع Ubisoft؟ حتى عندي ما نزلت Uplay. Uplay. انا نزلته قلت لك بعد ما حطيت فيديو، بس يعني والله هيك تذكرت ايام زمان كيف كانت. انا والله مستني Assassin's Creed Origin تنزل هون. شو اسمه كان الشاب يا اسامه اللي لعبنا معنا مع بعض السعودي؟ دحام. مشطوب الله لا يعطيه. اسمع، هذا وضعه غريب جدا. سعودي بيشتغل بالهند، تخيل. Missing supply crate located. طبعا شو مرة لعبت معاه كان اخوه جنبه. Antivirals. فاخوه جاب سيرة الحشيش، فالشاب انحرج احراج مش طبيعي. هذا ما كان ماخذ علي، فصار يتعذر ويقول ترى ما تصدق هذا. Dispatch to patrol. بس اخذ علي. We've tracked stolen medical supplies to a park on West 42nd. I need someone to recover those meds. صار يقول لك بدك. Warning. Hostile forces مش approaching. هيك، طلعوا يا زلمه مقضيين حياتهم حشيش، خرا الوضع. بيحكي لي ضايل بس يشتروا من الشرطة حشيش هناك. والله. إذا في عندنا صاحب باكستاني، بتذكر هاي العاصفة اللي مرة صارت في لاهور وغرقت الدنيا وعالم انقطعت والجسور انقطعت وبعرفش ايش. كان وقتها هناك هو. هم يعني ما شاء الله، الله منعم عليهم. فبقول له كيف طلعت؟ بقول لي استأجرت هليكوبتر. بقول له هيك عادي انتو؟ بقول لي اذا معك شوية مصاري بباكستان بتجيب دبابة. والله العظيم ما بمزح، بقول لي عادي تشتري دبابة تحطها قدام باب بيتك تصفها جنب سيارتك. Just taking what's owed. Man, I'm not worried about the JTF. هسه انا ناسي شو ال username وال password تبعي. بجوز اتذكر. عمر، شو ال username تبعي بال friend list؟ تقدر تطلعه من عندك؟ I heard something. Get this over with. Be our pleasure. Revenge will be sweet. Don't waste no more time. Damn you! Thanks. We'll get those meds back where people can use them. برافوسي. كيف كنا نعمل يا زلمة fast travel؟ افتح ال map واعتقد ضلك كابس على المنطقة اللي بدك اياها، اللي هم بيكون ال quarantine zone. Okay، X X عشان تروح fast travel. Safe houses، safe houses بس. Safe house بالضبط. Hey, I got what you need. تذكر زمان ال some areas اسامة؟ بس كان عشان تاخذ مثلا شغلة من ال inventory بصف على الطابور. You're back with Uncle Rick and wouldn't you know it podcast and pirate radio. والله يا حبيبي. Now everybody knows about the JTF, right? The Joint Task. ال upgrades كانت حلوة فيها يعني بصراحة. Doing what they can to keep some semblance of civic order. Keeping things from totally falling to shit. Nothing but respect for free those folks. Free. I like the puppets say, those are the people in your neighborhood, they're us. Little thing called National Security Presidential Directive 51. No, شغلات you wouldn't have. Not the sort of thing they put on the front page. انا عقدها زين ولا Readings indicate this area is safe. Warning. You are now leaving the safe area. Dispatch to division agents. Riker set up a roadblock on West 53rd and Broadway. We need to clear the road. Dead already! Can't keep fighting if we blast them! You ain't got a prayer! انا ناسي، لا تقدر تغير ال ability تبعك تقدر مشان تعمل heal. تفتح واحد كل واحد يجيك extra five. Blast him out! He's down! Got to pay the price! Don't let up! They gotta come out sometime! Reloading! Cover me! You know what you got to do! هذا ال weapon اللي هو اللي شو اسمه؟ ايش اسمه؟ Exotic هيك له اسم صح؟ JTF reinforcements requested. Warning, hostile forces approaching. شو بتعمل قاعد من mission story ولا شو؟ ايش الاوزي اللي مذهب؟ Warning, hostile forces approaching. هي على فكرة ال gameplay تبعها حلو. شو هذا اللون؟ أول مرة بس بشوفه. شوف ال legendary هيك لونه. ايش اسمه هو؟ Meat King. بالك ابو ال shotgun اسلحة ايش فقط. كلنا نعمل له فاضي. Warning, hostile forces approaching. Street King. مسخرة الاسامي كانت والله. عندك هذا يوتيوب channel Keep it up. كنت لما كنا نلعب بال Dark Zone وجيت لل group احكي لهم I come in peace, nobody shoot. بعدين I come in peace يا ولاد الشرب. كان عندي مشروع 3 ساعات في الاسبوع بجوز شغل بس. Thanks for clearing the road, Agent. And taking out the trash while you're at it. You did ايام هاي serious work there. Glad you were here when the shit hit the اروح fan. اشتغل 3 ساعات في الاسبوع فاضي اشغال طول الوقت متذكر؟ وهي بس تلعب character واحد فيها صح؟ في اكثر من شخصية و character؟ بس بيختلفوا عن بعض. انت you can respec on the fly اصلا، يعني من ناحية اعطيه اشي هذا ال civilian، حرام عليك مي، عشان يعطيك كندرة جديدة. فوت على شو اسمه، فوت على ال Dark Zone. هسه بتلاقي ولد صغير عمره 12 سنة، لأنه مثلا بقعد 10 سنين أبوه بيشتري له إشي واحد. Agent, we're getting word of supply drops landing, but they're arriving in the dark zone. بيكون صار له بعمل Something's going on, but I'm not quite sure what. Transmissions jammed. Proximity coverage only. بده Backup activated. System rebooted. Warning, entering dark zone. اكثر اشي كنت احبه في ال Dark Zone موضوع التخسيس، تكون ماشي مع واحد مأمنين لبعض، اول ما يجي البيك اب تقتله وهو بيقتلك. برا وصلنا انا وياك كمان صح؟ مليون وانت مليون. ليش مش مركب كل ال abilities اللي عندك؟ بس ال pulse. صح، هاي ال abilities اللي بتيجي بالنص هاي بدها تنشحن بالاول. ناسي. كانوا ينزلوا الأرض، كانوا ينزلوا. لازم تعملهن extract قبل ما تاخذهن. انا عارف بس انا بدي اشوف كيف اجيب طلق. مش كانت الانفاق بيكون فيها bosses اعلى وبنزلوا great weapons احسن ودروع احسن؟ مزبوط صح. كبروا ال map تبع ال Black Zone؟ Agent, we've started pushing further into the dark zone. We're unlocking the gates that lead north towards Central Park. I need you to get up there and do a little recon. Let me know what you see and stay safe. It's not exactly friendly territory. كانت تطلع كل دقيقتين على ال map، تفتح ببين لك، بقول لك ضايل دقيقتين. هي extraction area اللي لونها اصفر اللي جنب ال safe room. بس تتخبى دايما لغاية ما يبلش ينزل ال extraction عشان ما حدش يجي منيك. طلع لك اشي كويس ولا بس هيك؟ لا بس هيك بجرب. هاي مش عارف قطع رمان بتمنى ليش. فعلا ولا كان حدا سامع فيه. كنت يا AK يا M16 بس. فكرة حلوة. ما كنت ألعب بلعب طيب شو أعمل هسه؟ أطلع؟ لا لا لا، على ال extraction. استنى لما يخلص الوقت الهليكوبتر بتنزل. بس لازم تعملها كل ولا لا؟ تعملها بلا مزبوط. Yes yes, you have to call it first، بعدين بنزل هذا. You have I think 10 seconds قبل ما تحملها. عمر، في سبب معين لانه ال Cabal بياخذوا they can take مثلا؟ Agent, I am inbound on your position. عندهم higher health rate عن ال Fallen. لا طبعا مش حسب المنطقة. يعني انا مثلا فيش ولا واحد Cabal عادي. بس ال Fallen لا ما كان. لا انا هاي general observation بقول لك عليه. سؤال. Contamination event detected below street level. Maintain pressure. Contamination level rising below street level. No letting up. تعرف قاعد بعمل شات مع واحد من Oracle support. بيحكي لي عن جوي طبعا. صاحب الجمهور اشتغل implementation، شكله بيشتغل implementation مهندس نفط مش صح. Cargo extraction initiated. Is it the same in وراك اللي come work here نفس الشيء. بحكي له يعني it's not exactly the same. في Contamination level critical below street level. كثير ناس بيقدروا رواتب أقل، بس انت يعني We've got the package. بتسألني 30 seconds till extraction complete. How much are you taking؟ صرت احول له في مخي قديش، قلت له غير اجاوب. اعطيته الرقم صفت فيه زي هيك. بقول لي really all the work that Ready to bring it on board. This salary بحكي لي 15 seconds. Try finding an American girl marry her from here. حتى هو كمان قال لي فكك من الشغلات. Extraction operation complete. يتجوزها. قول له ايدي بزنارة معلم. تخيل، اسمع، بتخيلوش انه هيك يعني مثلا حدا ياخذ له 14000 درهم او راتب، يعني without شو اسمه، يعني 14000 درهم بالنسبة لهم لما تكون مهندس ولك عدد معين من خبرة سنين وكذا، ما تخيلش انه تاخذ هالقد. لا، هم عندهم المهندسين لانه قليل اللي بوصل مهندس وعنده خبرة وبيعمل اشي يعني. لحظة. شيء مقدس. Don't get sloppy. There, throwing a shock grenade. Maintain fire. Target wounded. Stuff that'll save your life. Shut the fuck up, man, will ya? Contamination level lowering below street level. You are now entering a safe area.